السلام عليكم. نلتقي في الجزء الرابع حول البريباراسيون دي كونكور التقنيات والخدع السريعة للأجوبة في الكونكور. دونك وصلنا هذا الجزء الرابع، يعني راه كاين الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث، تقريبا مشيت بهم السيستيم درس كل درس. دونك تبعت درس ولا درس وشفت الأسئلة اللي كيطرحوا لي كونكور وحاول نعطيكم هاد التقنيات ديال الاجوبه ديالهم. دونك دابا وصلنا الدرس ديال المتتاليات. خدمت ديال شي حاجه على المتتاليات بحال ليميت ديال ان سويت. دونك دابا انا نخدموا واحد الشق اللي كيتعلق بلي سويت. اشنو هو هاد الشق؟ هو لا سوم، المجموع. لا شك ان هذا المجموع قريتوه في الدرس ديال المتتاليات، يعني قريتو لا سوم دي تيرم لا سويت جيومتريك، مجموع حدود متتالية حسابية، مجموع حدود متتالية هندسية. دونك هنا في هذا الشق ان شاء الله غنخدمو هاد لا سومات. دونك غنشوفو اشنو هما الاسئله تقريبا اللي كيطرحوا في لا سوم. المجموع ديال بحال هكا كنكتبوه بحال هكا مجموع، ياك؟ بالنسبه للمجموع توجور عنده البدايه ديالو وعنده النهايه ديالو. البدايه هي هذه، مناش كيبدا كيكون واحد الكونتور كيبدا بواحد العدد اول البدايه ديالو، حنا نبداو بالزيرو، وكيمشي النهايه ديالو كتوقف ان ديال شي حاجه هنا ديال يوكا ولا واحد سويت. دونك هنا تقريبا لي كيسيون اللي كيطرحوا في هاد لاصومات، اول كيسيون يمكن يطرح هو احسب هاد لاصوم، يعني كالكول دو هاد لاصوم هذا. تاني حاجه يمكن نطرح، غادي يقول لك حسب ليا ليميت ديال هاد لاصوم. دونك حنا في هاد الفيديو غنتعرفوا كيفاش نحسبوا كالكول ديال لاصوم ولا حسب الليميت ديال لاصوم. دونك غير كمعلومه هنا ان كالكول ديال لاصوم توجور كيعطيك احسب هاد لاصوم هذا يوكا كا كيبدا من واحد العدد، حنا نبداو من الزيرو جوسكا ان. دونك الا قال لك حسب لي الصوم، حاول تفكر. اول حاجه خصك تفكر فيها هو تفكر واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه، يعني واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا او هندسيه. الى عاد حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه، عندك لا غولاسيون كتطبقها ديريكتومون. صافي. تاني حاجه اما تفككها تفكيك. اشنو هو معنى ديال التفكيك؟ يعني هاد لاصوم هذا كتفككو او واحد زائد او جوج زائد او ثلاثة او ربعة او ان. يمكن دابا هاد لاصوم هذا واحد يمشي مع الاخر، يعني تحسب التيرم مع التيرم يمشي واحد مع واحد، يمكن تفكيك. دونك هنا ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نخدموا هذا. دونك مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. دونك غنحاول وصلت التقنيه 12. دونك واحد متتاليه ان اس ان، واحد المجموع ديال الحدود المتتاليه. هاد اس ان هذا كتساوي او 1 او جوج جوسكا او ان كتساوي ا بلس ا او كاري، يعني ان او 1 كتساوي ا، او 2 كتساوي ا او كاري. دونك واحد لا كيسيون كنطرح ليك، يعني الطبيعه ديال او ان. كيفاش زعما الطبيعه ديال او ان؟ دابا هادي راه كتساوي الى بسطناها هو لا صوم ديال او كا مناش كيبدا هاو ما كتغيرش. شنو كيتغير دابا هنا؟ على بيسونس واحد جوج ثلاثة. دونك هذا كتساوي كيبدا
كيبدا من واحد جوسكا ان، يعني هاد لاصوم هذا كيبدا من واحد جوسكا ان. وإلا عاودنا نكتبو بهذا كيبدا من ك كتساوي واحد جوسكا ان ديال ا، شويه تبدل هنا كتغير لا بويسونس على بويسونس ك. دونك لا كيسيون ديالي غنشوف عندنا هاد او ان هادي، هاد او ان هادي واش متتاليه حسابيه ولا هندسيه ولا حتى وحده فيهم. دونك دابا الا بغينا نبينو واحد متتاليه حسابيه، كنحسبوا ان او ان بلس 1 ناقص او ان كتعطيك واحد العدد ا ابارتينا ار. الا بينتي هاد لي راه ديريكتومون انها متتاليه حسابيه. دونك وإلا بغيت تبين متتاليه هندسيه كتبين ان او ان بلس 1 سور او ان كتعطيك واحد العدد ا بريم ابارتينا ار. ا ماشي هاد ا، دونك نديرو ا بريم هنا نديرو ا سكوند. دونك ابارتينا ار دونك راه متتاليه هندسيه. دونك هنا عطاك لا صوم، يعني لا صوم ديالو حدود متتاليه. اشنا هي ديك المتتاليه؟ واش متتاليه حسابيه ولا هندسيه ولا حتى وحده فيهم؟ دونك توجور الاسوس اللي غادي يكون هنا هو ملي كيعطيك واحد لا صوم ديال او ك كيمشي من واحد جوسكا ان، يعني او 1 زائد او 2 زائد او 3 حتى توصل او ان. اول حاجه كتشوفها كتحسب او 2 ناقص او 1 كيعطيك واحد العدد نسميوه حنا واحد العدد سي، ياك؟ نحسب عاوتاني هذا ناقص هذا يعطيك واحد العدد سي، نحسب هذا ناقص هذا يعطيني واحد العدد سي، نحسب هذا ناقص 3 توصل هذا الاخر ناقص هذا يعطيك السي. الا عطاك نفس العدد ديريكتومون كتقول ان او ان حسابيه، يعني راه هي ديال راه الا عوضتينا بزيرو يعني كتعطيك واحد ناقص او زيرو، ولا او جوج ناقص او واحد، او 3 ناقص او 4، نفس العدد كنقولوا متتاليه حسابيه. نفترض لقيتي واحد فيهم ما كيتساواش، يعني لقيتي واحد السيبريم اخرى، دونك اش كدير ثاني؟ كدير هذا على هذا، كدير او 1 على او جوج، او جوج مع او 1 ياك كتساوي واحد العدد بي، كدير عاوتاني واحد العدد او 3 على او جوج، او 3 على او جوج كتساوي واحد العدد بي. حسبتي هذا على هذا عطاك في نفس العدد ديريكتومون انك تقول ان او ان هندسيه. ما لقيتي هادي نتساووا وما لقيتيش هادي نتساووا، دونك كتقول ان لا سويت ماشي متتاليه حسابيه ماشي متتاليه هندسيه. دونك هذا هو الاساس اللي كيكون عندنا. دونك هاد الاساس اللي عطيتكم انا هنا راه باين، راه بعض المات كيعطيك واحد لاسون تري كومبلكس، يعني صعيب شويه، دونك كتستعمل غير هادو. دونك غنمشي نخدمو حنا هنا، قال لك هنا نشوفوا واش متتاليه حسابيه ولا هندسيه. غنحسبوا هذا ناقص هذا ا جوج وكاري ناقص ا كتعطيك ا وكاري ناقص ا. الا بغيت نعمل بها يعني ا على بيسونس 3 ناقص ا وكاري كتساوي ا على بيسونس 3 ناقص ا. من هنا كاع كنقولوا ان ديريكتومون ان ما مساويش، دونك ماشي متتاليه حسابيه، حنا حيدناها. دونك كنديروا ا وكاري سور ا، الحد الثاني زائد على الحد الاول كيعطينا واحد ا، ياك؟ الحد الثالث على الحد جوج، ا على بيسونس 3 على ا وكاري كتعطينا واحد ا. دونك الا حسبنا حتى وصلنا هنا نوصلوا للاخراني ا على بيسونس ان على ا على بيسونس ان موان زان، هذه كتعطيك واحد ا. دونك هذه راه هي مجموع حدود متتاليه هندسيه. دونك ان هاد او ان هذه الطبيعه ديالها انها متتاليه هندسيه، متتاليه هندسيه يعني مجموع حدود متتاليه هندسيه. دونك هاد لا كيسيون كنطرح لي دابا هاد لاصوم انا عطيتكم لاصوم سامبل ساهل. دونك نمشيو لواحد لاصوم اخر. دونك تقنيه 13 عطانا واحد لاصوم اس ان كتساوي ا على سور جوج على بيسونس 2 زائد ا سور جوج على بيسونس 4 بلوس هادي حتى توصل ا سور جوج على بيسونس 2 زين. غنحسبو اس ان
ثم نحسبوا الليميت. انا جمعت لكم هاد الكيسيون بجوج تقريبا. الا حسبتي لا سوم راه تحسب الليميت راه كيعطيك واحد التسويت تما. دونك دابا نحسبوا اس ان ياك. اشنو قلنا الا بغينا نحسبوا؟ توجور تحسب لا سوم، توجور تحسب لا سوم كتفكر واش مجموع حدود متتالية حسابية ولا هندسية. حيتاش الا كان مجموع حدود متتالية حسابية ولا هندسية راه عندنا لا غولاسيون ديريكت كتحسبها. بحال دابا عطانا مجموع حدود متتالية حسابية UK كيبدا من K كتساوي 1 جوسكا N. اش كنديرو الا عطنا حدود متتالية حسابية هاد لاصو؟ كنديرو الحد الاول. اشنو هو الحد الاول؟ هو ك كتساوي 1 زائد الحد الاخير هو ان، هو الحد الاخير سور جوج ضارب عدد الحدود. شحال من حد كاين عندنا هنا؟ توجور الا عندك واحد لاصون توجور كيبدا من ك كتساوي ا حتى لواحد بي ياك. وبديتي تحسب شحال من تيرم كاين. اش كدير؟ كدير الاخر نومبر دو تيرم كتساوي العدد الاخر ياك بي ناقص العدد الاول ا بلس 1 صافي. مجموع الحدود كدير الاخر ناقص الاول زائد 1. هذا هو مجموع الحدود المتتالية. يعني شحال من حد كاين عندنا؟ ان ناقص 1 زائد 1 هو ان صافي، هو هذا. دونك ان سور 2 زائد هذا. نفترض دابا عطانا مجموع حدود متتالية هندسية ك كتساوي 1 جوسكا ان UK. اش كنديرو الحد الاول. شنو هو الحد الاول هنا؟ هو واحد فوا واحد ناقص الاساس، واحد الاساس نسميو ك ياك، على بيسونس كوا على بيسونس الحد الاخير. هذاك لانديس ديال الحد الاخير هو ان ياك، ناقص ديال الحد الاول زائد 1 سور 1 موان كيو صافي. دونك هنا غنحاولوا نطبقوا هادشي في لاصوم ديالنا. دونك لاصوم ديالنا اس ان غنحاولوا نبسطوا شويه نشوفوا بعدا واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. اس ان غنعمل ب ا ياك، لحقاش كيتعاود غتعطينا 1 سور جوج ياك على بيسونس جوج زائد ا واحد سور جوج على بيسونس جوج على بيسونس جوج صافي، زائد واحد على بيسونس جوج على بيسونس 3 على بيسونس جوج. حقا جوج في 3 هي 6 حتى توصل واحد على ا على بيسونس جوج على بيسونس جوج هنا على بيسونس جوج على بيسونس ان صافي، كتساوي ا زائد واحد على جوج على بيسونس جوج زائد واحد على جوج على بيسونس جوج على بيسونس كلشي جوج صحيحة، زائد واحد على بيسونس جوج على بيسونس جوج على بيسونس 3 حتى توصل ان ا على بيسونس جوج على بيسونس كلشي ان. دونك شحال كتساوي دابا الا نبسطوه بهاد لاصوم هادي؟ كتساوي ا ياك فوا لاصوم. مناش كيبدا لاصوم دابا؟ يعني بحال هنا قلتي ا لا بيسونس واحد. شكون كيتغير دابا هنا؟ هذا هنا جوج ما كيتغيرش، هذا ما كيتغيرش، هذا ما كيتغيرش. شكون كيتغير دابا هنا؟ كيتغير لا بويسونس. يعني كان عندو واحد على جوج على بيسونس جوج على بيسونس كوا واحد العدد كيتغير. يعني ك مناش كيبدا ومناش كيتوخر كيبدا من واحد وكيسالي بان. يعني شكون كيتغير هنا؟ كيتغير لا بيسونس. كنديرو ك. هنا هو هاد لاصوم ديالنا. دابا هنشوفو هاد لاصوم واش مجموع حدود متتالية حسابية ولا مجموع حدود متتالية هندسية. كنطبقو هداك الشيء درنا في التقنية 12. كنديرو هذا ناقص هذا
هذا ناقص هذا ناقص هذا، الا لقينا متساويين كنقولوا مجموع حدود متتاليه حسابيه، كنستعملوا هاد لاصون. دابا الا حسبنا هذا ناقص هذا وهذا ناقص هذا، ما غادي يعطيكش. حسب راه باين ما يعطيكش هادي ناقص هادي وهادي كتساوي هادي ناقص هادي، ما تعطيكش. الا درتي هادي سور هادي، درتي هادي سور هادي غتعطيك هادي، درتي هادي سور هادي غتعطيك هادي. دونك هادي راه مجموع حدود متتاليه حسابيه. دونك كنطبقوا لا غولاسيون ديالنا ديريكتوم، هو هذا كتساوي ا. الحد الاول اشنا هو الحد الاول؟ كتساوي واحد، يعني واحد على جوج على بيسون جوج فوا واحد ناقص الاساس. شحال هو الاساس ديالنا؟ الاساس هو هذا واحد على جوج على بيسون جوج. الحد الاخير لانديس ديال الحد الاخير هو ان ناقص لانديس ديال الحد الاول ناقص واحد زائد واحد في الاخر. ديما كنزيدو واحد، واحد ناقص الاساس ديالي صافي. دونك كتساوي ا ضارب واحد على جوج على بيسون جوج ضارب واحد ناقص الاساس على بيسون جوج على بيسونس ان. واحد ناقص، احنا جاوبنا على كيستيون حسب اس ان. توجور عطاك احسب اس ان، شوف بعدا واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. الا ما كانتش شي وحده اخرى، الا ما كانتش شي وحده من هاد الجوج، خاصك تطبق شي طريقه اخرى. دونك غنشوف واحد الطريقه اخرى من بعد ما نبينو الليميت ديال اس ان. دابا غنحسبوا الليميت ديال اس ان، ان طوند فيا بلوس انفيني ديال اس ان. دونك اس ان هنا كنشوفوا يعني كتساوي الليميت ديال هادشي، نعوضو ديال ا سور جوج على بيسون جوج ضارب واحد ناقص على بيسون جوج على بيسون جوج هنا سور ان واحد ناقص واحد على بيسون جوج على بيسون. دونك هنا إلا حسبنا الليميت لدينا أن واحد على جوج على بيسون جوج راه انفيريور قطعا من واحد. دونك الليميت ديال هادي واحد على جوج على بيسون جوج على بيسونس ان طوند في بلوس انفيني راه كتساوي زيرو، كتساوي زيرو ديريكتومون. أن هادي كتمشي للزيرو، كتعطينا الليميت هنا، كتعطينا الليميت هنا ا سور جوج على بيسون جوج ضارب واحد على واحد ناقص واحد على جوج على بيسون جوج. دونك كتحسب تاع القاعدة. دا هو لا كيستيون ديالنا. دونك غنمشي لواحد الطريقة، واحد لا كيستيون اخر هو هذا. دونك واحد لا كيستيون اخر هو احسب اس ان. غنحسبو اس ان ونحسبو الليميت ديال اس ان. هنا اول حاجه كنقولها لكم هي كتشوفوا واش مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. هنا الا شفنا هادشي دونك الا نمشيو نعوضو نشوفوا واش غادي يعطينا مجموع حدود متتاليه حسابيه ولا هندسيه. دونك كنقول واحد على واحد زائد واحد هي جوج زائد واحد على جوج ثلاثة حتى توصل ان على بيسونس ان بلس ان. الا حسبنا هذا ناقص هذا ما غادي يعطيكش بحال غير حسب هذا ناقص هذا وواحد اخر ناقص واحد اخر، الا عطاك بحال راه مجموع حدود متتاليه حسابيه. وإلا ما عطاكش غتحسب هذا على هذا ياك وهذا على هذا. الا عطاك بحال دونك راه كتقول مجموع حدود متتاليه هندسيه. هنا لا. دونك لاستوس واحد اللي غادي يكون هنا هو التفكيك. غادي نفككوها، راه حنا فكنا هكا وإني ما عطاتناش. غنديرو واحد لاستوس اخر باش تساعدنا نفككوها. دونك غنديرو ان انا بيسوس كا ان سور كا ياك ضارب كا بلس ان واش كتساوي ان سور كا ناقص ان سور كا بلس ان. واش هادي كتساوي هادي؟
دونك الا وحدت المقام هذا فهذا وهذا فهذا وهذا فهذا، هنا غادي يعطي ك بلس 1 ناقص ك، ك مع ك مشات يعني تبقى لك هي هذه. دونك لاستوس اللي كاين هنا هو هذا، هذا هو لاستوس اللي كاين هنا. دونك غنكملو هنا. دونك شحال عطاتينا هنا؟ كتعطينا هاد لا سوم ديال ك كتساوي 1 سور ان على بيسونس ان 1 سور ك بلس 1. دونك كتساوي لا سوم ديال ك كتساوي 1 جوسكا ان 1 سور ك ناقص 1 سور ك بلس 1. شحال كتساوي؟ نعوض نفككها تفكيك، يعني 1 على 1 ناقص 1 على 2 زائد 1 على 2 ناقص 1 على 3. غنمشي تنوصل الاخراني ان موان 1 على بيسون 1 سور ان سير ان ناقص 1 على 1 سور ان بلس 1. لا موان 1 صافي. هي هاد هي هادي انا بلس صافي ان بلس 1. دونك هنا الا شفتو هاد لاصون فيه واحد الاختزال، قلنا لكم ملي كتفككوها كيكون واحد الاختزال، يعني 1 على 2 مع 1 على 2 مشات ياك، 1 على 3 مع 1 على 3 راه تكون هنا ياك، 1 على ان مع 1 على ان غادي يكون حتى هو واحد البلاصه هنا. دونك اش غادي يبقى لك هنا؟ غادي يبقى لك 1 موان 1 سور ان بلس 1. صافي هذا هو لاصوم ديالنا. يعني الليميت انا نحسب الليميت ديال اس ان كتساوي ليميت ديال 1 موان 1 سور ان كتساوي ليميت ديال هادي طوند فيغ زيرو كون ان طوند فيغ بلس انفيني. يعني تردو لبعد الا عطاك الليميت بحال هكا راه المعنى ديالها انني طوند فيغ بلس انفيني، لحقاش اس ان كنحسبو الليميت طوند فيغ بلس انفيني في لي سويت كتساوي 1. او بون شونس بوغ توت.